حلوية الفستق العنتابية المضروب من افضل انواع الحلويات، من افضل الاشياء اذا بدك تكرم ضيفك لما يكون عندك بالبيت. ممكن تحطه مع اي انواع حلويات، دائما يكون جاهز بين ايديك ومتوفر. عدا هيك انه طعمه كثير رائع، وتم لفه وصنعته بشكل رائع مشان يسهل عليك فتحه. وطبعا عدا هيك طعمته كثير لذيذة، وطريقه الانتاج وطريقه الفتح كثير رائعة وسهلة. مثل ما لك شايف هون الشكل لحاله بشهي، والطعمه ولا اروع. شكرا.